السلام عليكم. اليوم في شيوة ام وليد ان شاء الله راح ندير لكم الشاورما بطريقه سهله وبسيطه هكذا باش الكل يقدروا يديروها في ديارهم، خاصه انه فصل الصيف راه جاي. نحبوا هذه الوصفات الخفيفه والبنينه. واش راح نحتاج فيها هذه الوصفه؟ صدر تاع الدجاج اللي قطعته رقيق كما راكم تشوفوا، مرصوات صغار قطعوهم. اذا راح نحتاج ياغورت ناتور، وراح نحتاج خلطه توابل الشاورما. يعني التوابل نشريهم بهذه الطريقه اللي يجوا مغلوقين، راح يجي الجوده تاعهم عاليه وتجي يعني بنينه بزاف، ويجي ماشي ضاربها الريح. خير من تروحي تشري تاع الميزان، هادو احسن. يعني حتى راس الحانوت العكري اي حاجه نشري بهذه الطريقه، يعني راح يجوكم هايلين والبنه تاعهم تجي قويه ومليحه. راح نحتاج ثوم بودره، شويه تاع الثوم بودره، الملح، فلفل الكحل والعكري احمر. ندوزو مباشره لطريقه التحضير. نحكم ان ريسيبيون طبسي، ندير فيه الدجاج تاعي، ندير له الياغورت ناتور علبه او اثنين، يعني كل واحده على حساب الدجاج اللي دارتو. انا هنايا عملت صدر واحد، اذا راح ندير له علبه واحده ياغورت ناتور. كما رانا نشوفوا. الان ندوزو للتوابل. راح ندير له فلفل اسود، كميه تاع الفلفل الاسود، فلفل عكري احمر، الحلو طبعا، واللي يحب الحار يزيد الحار، كل واحد باختيار تاعو. ندير له الملح، كما نشوفوا. كميه تاع الثوم بودره، هذا اختياري، اللي ما عندهاش تقدر ما ديروش، لكن راح يعطي طعم هايل للشاورما تاعنا، احسن من اللي نديروه ني وتخرفجوه. اللي ما عندهاش ما ديروش. وتوابل الشاورما الخاصه بالشاورما بهذه الطريقه. اذا نخلط المقادير مليح. هذا الدجاج تاعنا باش يتبل لنا مليح في هذيك التتبيله الخليط تاعنا. نتمنى انكم تجربوا الطريقه لانها سهله. الان نحكم علبه تاع بلاستيك، ندير الخليط في العلبه. اذا ونديرو في الثلاجه على الاقل 4 سوايع. يعني هنا تقدري ديري تجهيز مسبق، ديري في الثلاجه تاعك وتخليه حتى العشيه، مثلا الصباح تخدميه والعشيه تتناوليه مع الافراد العائله تاعك. اذا راح نديرو في الثلاجه وندوزو مباشره كيفاش نخدموا الخبز تاع الشاورما. اذا الان راح نبداو مباشره في طريقه الخبز الشاورما. واش راح نحتاج في خبز الشاورما؟ راح نحتاج حوالي 250 غرام تاع فرينه. هذه الكميه راح دير لي 4 خبزات تاع الشاورما، لانه انا حندير كميه قليله، لكن نتوما كل وحده تضاعف. يعني العائله تاعكم كبيره ضاعفوا الكميه، ديروا 500 غرام فرينه. مغرف صغيره تاع خميره الخبز، مغرف كبيره تاع السكر، مغرف كبيره تاع الزيت، الملح، ونلموها بالماء. نبدا مباشره 250 غرام تاع الفرينه، مغرف صغيره تاع خميره الخبز، مغرف كبيره تاع السكر. اذا نخلط المواد الجافه مع بعض. ندير لهم الملح، حوالي ملعقه صغيره تاع الملح او اقل، نص ملعقه تاع صغيره تاع الملح، نص ملعقه صغيره تاع الملح، مغرف كبيره تاع الزيت، ونلمها بالماء عادي او دفيه شويه احسن. اذا ها هي الفرينه تاعنا، نبسسها بهذاك الزيت اللي درتو، ونبدا نبلل فيها بالماء حتى تتلمع لنا العجينه. العجينه نديروها شويه متلوقه باش الخبز تاعنا يجينا هشيش ويجينا بنين بهذه الطريقه.
معنا نشوفوا. اذا راح نحطو على البلون دو طرافاي تاعي ونلمو مليح. طريقه سهله. اذا ندلكها شويه حتى تولي العجينه تاعنا رطبه. ندير شويه ماء لهنايا. كما قلت لكم لازم تخلوا العجينه تاعنا طريه ما تكونش يابسه. معنا نشوفوا نلموا العجين كامل بيدينا. وهذيك الفرينه ما نخلوهاش. اذا راح ندلكها حوالي 3 دقائق حتى ل 5 دقائق. اذا ها هي العجينه تاعي كيفاش ولات. ندلكوها حوالي 2 دقائق 3 حتى ل 5. يعني كي تشوفيها ولات رطبه حبسي. اذا راح نديرها لهنا نغطيها ونخليها حوالي ساعتين تخمر والعجينه تطلق وتصيب روحها ونرجع ليها فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا العجينه تاعي راهي خمرت. خليتها ساعتين كما قلت لكم خلوها ساعتين كامله. ها هي خمرت. راح نحيها كما راكم تشوفوا راها تتلصق في اليد. هذه معناتها انها طريه. نعاود نلمها ونقسمها. هنا حوالي راح ندير حوالي يعني 5. بهذه الطريقه ندير 5 خبز. ها هما 5. حنستعمل الفرينه باش تجينا الخدمه سهله. اذا هذه قويه نقص منها شويه نزيد فيها هذه. اذا حتى نسقمهم يولوا كامل ملاح ونسقمهم دوائر بهذه الطريقه. معنا نشوفوا بهذه الطريقه. الان كل خبزه كيفاش نديرها ندير لكم في الاولى باش تشوفوني كيفاش ندير. نفتحها بوسط الحلال والفرينه. دائما ما نستغناوش عليها في الخدمه تاعنا لانها راح تسهل علينا الخدمه بزاف. ونحلها على شكل دوائر. نحلها على شكل دوائر ونكبرها مليح. لازم العجينه نفتحوها رقيقه بزاف ما نديروهاش خشينه. الا جاتكم الحل صعيب خلوا العجينه تاعكم ترتاح شويه من بعد حلوها باش تجينا الخدمه سهله. اذا انا حنكمل العمليه كامل نفتح كامل الخبزات ونعاود نرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. يعني سيو كيفاش ديروهم على شكل دوائر ويكونوا رقاق بزاف. اذا انا الان حنطيب الخبز الشاورما تاعي. راني ديجا طيبت 2. نوريكم الطريقه. يعني من بعد ما تحلوا الخبزات تاعكم كامل خليهم يريحوا حوالي 10 دقائق وبداو طيبوا. المقله تكون سخونه مليح. النار زايده شويه كما رانا نشوفوا. تبعوا مليح الطريقه كيفاش الطهي تاعها باش تنجحوا فيها. غير تبدا دير فقاعات صغيره نقلبوها ونعسوها. نبقاو نقلبوا فيها كل مره باش ينجح لنا الخبز الشاورما تاعنا اللي هو الخبز السوري. نزيد نقلبها. صبروا عليها ما تقلقوش تبدا تتنفخ لنا الخبزه تاعنا. لانه هذا هو لاستيس تاع الطياب تاع الخبز تاعنا. او بدا يطلع بسم الله. نزيد نقلبو.
كما قلت لكم النار شويه قويه، ما تكونش قليله بزاف. بدا يتنفخ الخبز تاعنا. بسم الله. طريقه سهله وبسيطه، ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. اذا ها هو الخبز تاعنا وبدا يتنفخ. كما نشوفوا نقلبوا. هذيك النفس هي اللي حتخلينا الخبز من الداخل تاعنا فارغ ويجي خفيف، وهذا الخبز ما يتحمرش بزاف الطياب، يبقى ابيض. ها هو. الان نحي الخبزه تاعي، نديرها مباشره في كيس بلاستيكي. ها هو معنا نشوفوا، نديرو في كيس بلاستيكي ونغلفو، لانه هذا الخبز بخاف ييبس، لهذا لازم نديروه في كيس بلاستيكي. اذا انا هنا راح نطيب الشاورما تاعي. ندير شويه تاع الزيت في مقله او طنجره، ونحط الدجاج تاعي اللي كان في الفريجيتير لمده 4 سوايع. ها هو كرا قد مليح. اذا نحطو في المقله تاعي يطيب. اذا نقلبو حتى يطيب مليح. هذاك الدجاج تاعنا يطيب مليح، راه تشرب كاع ديك الخلطه والتوابل اللي درناهم. اذا هنا راه طاب الدجاج تاعي. واش راح نديرلو؟ كنت حبه تاع الطوماطيش قطعتها اوندي، نزيدها للدجاج تاعي، نزيد له حوالي 2 دقائق ونطفي عليه. اذا الان راح نبدا في تشكيل الساندويتش تاع الشاورما تاعي. انا حندير الخس، الشاورما تاعي اللي طابت، وقليت شويه تاع الفخيت. هنا يعني واش حبيتو ديروا، راح ندير شويه تاع لا مايونيز. هنا كل واحد واش يدير في الساندويتش تاعو. هنا حبيت فقط نوري لكم خبز الشاورما تاعنا، لازم تخبوه في ساشي والا راح ييبس لكم. ها هو خبز الشاورما تاعنا، شوفوا كيفاش يجي، شوفوا كيفاش يجي طري، شوفوا كيفاش يجي فارغ من الداخل، يعني يجي روعه. اذا راح نبدا في تشكيل الساندويتش تاعي. بسم الله. اذا ندير خبز الشاورما تاعي في الوسط هكا بهذه الطريقه. اذا نحط الشاورما تاعنا كما راكم تشوفوا ماهيش ناشفه، معمره بلو جو تاعها هكذا باش تجينا بنينه، ما تجيش ناشف لو ساندويتش تاعنا بهذه الطريقه. ندير لي فخيت في الوسط فوق الشاورما تاعنا، ندير شويه تاع لا مايونيز، ندير اوراق تاع الخس اختياري كما قلت لكم، والطوماطيش راه عندنا في الشاورما تاعنا. اذا ندير نغلق الساندويتش تاعنا مليح. هنا اللي عندها لابانينوز تستعمل لابانينوز، اللي ما عندهاش لابانينوز راح نعطيكم بديل للبانينوز كنت درتو من قبل. واش راح ندير؟ راح نوريكم بالتوضيح. انا عندي المقله هذه تاع الشوا، اللي ما عندوش يقدر يستعمل طاجين تاع الحديد. اذا نحط الساندويتش تاعي بهذه الطريقه، نحط غطيوه عليها. اذا ونبريسي الساندويتش تاعي بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تعجبكم الفكره. الان راح نقلب الساندويتش تاعي، نحي المهرز، هذا مهرز غلفته فقط، والغطيوه تاعي، ونقلب الساندويتش تاعي. ها هو شوفوا كيفاش تبريسا، طريقه روعه يعني وبديله للبانينوز. واللي عندها بانينوز تستعمل عادي لا بانينوز تاعها. اذا راح نكمل الساندويتش تاعي، نكمل نبريسي ونعاود نرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا ها هو الساندويتش الشاورما تاعي راه واجد بعد ما بريسيتو. ها هو راح نقسم لكم واحده على 2 باش تشوفوا كيفاش جا روعه.
يعني ما شاء الله. كاينه انتم تجربوه لولادكم، خاصه رانا في مرحله امتحانات. اذا ها هو الساندويتش شاورما تاعنا، والريحه ما شاء الله، يعني ما عندي ما نحكي لكم. اذا ها هو ساندويتش الشاورما تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم الطريقه وعجبتكم الكيفيه، لازم تجربوها لانها بزاف بنينه، نفرحوا بها ولادنا مع انهم راهم في الامتحانات، يجوا للدار يسيبوكم يعني ويجدوا لهم ساندويتش، احلى ساندويتش. ولا عجبتكم الكيفيه ما عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو وتشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد، والى الملتقى ان شاء الله.